السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نخدمو دي زيكسيرسيس كمراجعة لي دو شابيتر بروميير اي دوزيام ديال ميكرو ايكونومي اس 2. غادي نعملو مراجعة للشابيتر 1 اي 2 ديال ميكرو انطلاقا من بعض لي زيكسيرسيس. عندنا l'exercice الاولاني كيقول une entreprise qui se caractérise par coût variable moyen كيساوي Q ناقص 4 et que fixe هو 7 est égal 7. Question الاولاني déterminer la fonction de l'œuvre de l'entreprise. Déterminer la fonction de l'offre de l'entreprise. Mais كنشوفو déterminer la fonction de l'offre يعني la quantité offerte Q offerte. كيفاش غادي نحددوها؟ عندنا اول حاجه خصنا نعرفو الكو توتال. باش نعرفوها عندنا علاقه اللي هي كو مارجينال كتساوي البري. الا بغيت نقلب على الكو مارجينال خصني نعرف الكو توتال. الكو توتال شنو هو؟ الكو توتال كيساوي الكو فاريابل زائد الكو فيكس. هذه علاقه ديال الكو توتال. الكو توتال الكو فاريابل انا عندي في لي زيكسيرسيس عندنا الكو فاريابل موين. دونك باش نعرف الكو فاريابل هو الكو فاريابل موين مضروب في لا كونتيتي زائد الكو فيكس. دونك الكو توتال كتجيني هو الكو فاريابل موين كو ناقص 4 مضروبه في لا كونتيتي زائد الكو فيكس. كي مضروبه في كيو هي كيو مربع ناقص 4 كيو زائد 7. دابا خرجنا لا فونكسيون ديال كو توتال. on sait que marginal est égal le prix. باش نعملو لا ماكسيميزاسيون دو بروفي كنطلقوا واحد العلاقه اللي هي كو مارجينال كتساوي لو بري باش كنعرفوا لا كونتيتي اوفيرت. الكو مارجينال هو اشتقاق ديال كو توتال، والكو توتال شنو هو الكيو مربع ناقص 4 كيو زائد 7 كتساوي بري. جوج كيو مربع الى مثل بريم تعطيني هي جوج كيو وناقص 4 كيو الى مثل بريم تعطيني هي ناقص 4. 7 بريم هي 0 كتساوي لي بري. دونك كتعطيني جوج كيو ديك ناقص 4 نديها نتيجة اخرى تساوي لي بي زائد 4. باش نعرف لا كونتيتي خاصني نخلي لا كونتيتي كيو بوحده. دونك غادي نقسم على جوج تعطيني بي على جوج زائد 4 على جوج اللي هي جوج. كيو هي بي على جوج زائد جوج. شنو كنقولوا هاد كيو اللي حنا خرجنا هي لا كونتيتي اوفيرت يونيتير دين انتربريز. هي لا كونتيتي اوفيرت يونيتير ديال واحد لونتربريز اللي كنقولوا لا اوفر انديفيدويل. هاد لا كونتيتي اوفرت اللي هي اوفر انديفيدويل. كيستيون تاني دابا حنايا خرجنا كيستيون الاول. كيستيون تاني كيقول لك سي لو مارشي اي كومبوسي دو 20 انتربريز identiques. Trouver la fonction de l'offre du marché. Donc شنو كيقولوا لنا؟ قال لك اذا كان مارشي كيتكون من 20 شركه ايدونتيك. trouver خصنا نوجدو لا فونكسيون دو لوفر ديال المارشي كامل ماشي ديال واحد لونتربريز. دابا حنايا خرجنا لا كونتيتي اوفيرت يونيتير ديال انتربريز دين انتربريز. قالوا لنا بلي الا كان المارشي فيه 20 انتربريز شحال هاد لوفر شحال لا كونتيتي اوفر جلوبال شحال غادي ترجع. دونك لا كونتيتي اوفرت جلوبال كتساوي لا كونتيتي اوفرت يونيتير مضروبه في لو نومبر ديال لونتربريز نومبر دونتربريز. دونك كونتيتي اوفرت جلوبال كتساوي لي كونتيتي اوفرت يونيتير اللي يلا خرجناها اللي هي بي على جوج زائد جوج مضروبه في نومبر دونتربريز اللي هو 20. غادي تعطيني لا كونتيتي اوفرت جلوبال هي بي على جوج مضروبه في 20 زائد جوج مضروبه في 20.
نشرت quantité offerte globale كتساوي لي جوج كتختزل لي جوج كتمشي لي مع جوج كتبقى لي عفوا هذيك ماشي جوج هذيك 20 الا قسمتها على جوج غتعطيني هي 10 دونك 10 بي زائد جوج مضروبة في 20 اللي هي 40 دونك لا كونتيتي اوفيرت جلوبال اللي هي 10 بي زائد 40 هذا سي لوفر دي مارشي هذا هو لوفر ديال المارشي كامل ماشي ديال واحد اونتربريز لوفر دي مارشي دونك هذا كان هو ليكزيرسيس الاول ندوزو ليكزيرسيس نيميرو 2 l'exercice qui يقول une entreprise opère dans un marché de 6 pp avec coût total كتساوي Q مربع ناقص Q زائد 20 واحد l'entreprise opère dans un marché de CPP يعني التمرين كيهضر لي على CPP avec coût total هو كتساوي Q مربع ناقص Q زائد 20 le prix des biens est fixé à 100 دابا هما عطاوني بي شحال هو 100 اول حاجه déterminer la fonction de l'offre باش نعرفوا la fonction de l'offre en CPP كنستعملوا العلاقه اللي هي كو مارجينال كتساوي البري كو مارجينال كتساوي الفري كتساوي عفوا البري à l'équilibre الكو مارجينال كتساوي البري الكو مارجينال ما هو الا اشتقاق من الكو توتال دونك خصني نعمل الكو توتال نعملو بريم الكو توتال هو كي مربع ناقص كي زائد 20 بريم كتساوي لو بري كي مربع بريم اللي هي جوج كي ناقص كي الى عملت الاشتقاق تعطيني ناقص واحد كتساوي لو بري خصني نعرف لا فونكسيون دو لوفر يعني خصني نعرف لا كونتيتي اوفرت دونك خصني نخلي كي شحال كتساوي ناقص واحد عندي اتجاه اخر تعطيني جوج كي كتساوي بري زائد واحد كي كتساوي واحد على جوج بي زائد واحد على جوج قسمت على جوج دونك لا كونتيتي اوفرت لا فونكسيون دو لوفر هي كي كتساوي واحد على جوج بي زائد واحد على جوج هذا بالنسبة ديترميناسيون ديال لا فونكسيون دو لوفر قالوا لنا خصنا نعملو لا فونكسيون دو لوفر السؤال الثاني déterminer la quantité offerte par l'entreprise déterminer la quantité offerte يعني ديك لو بري نعوضو بالقيمة ديالو اللي هو 100 déterminer la quantité يعني خصني نحسبها ما خصنيش نخليها علاقة خصني نحسبها شحال كتساوي et suffit de remplacer P par sa valeur يعني tout simplement خصنا نعوضو لو بري بالقيمة ديالو كي كتساوي واحد على جوج مضروبة في لو بري اللي هو 100 زائد واحد على جوج دونك لا كونتيتي اوفرت دين انتربريز اللي هي كي كتساوي 50.5 الكيسيون الثالث قالك كالكولي لو بروفيت العلاقة ديال البروفيت دائما اللي هي الغوسيت توتال ناقص الكو توتال عندي كي كتساوي هي 50.5 اول حاجه نحسبوا الكو توتال الكو توتال هي كي مربع العلاقه ديالها هي كي مربع ناقص كي زائد 20 نعوضوا لا كونتيتي بالقيمه ديالها اللي هي 50.5 كي توتال غيساوي لي 50.5 مربع ناقص 50.5 زائد 20 كو توتال كتساوي لي 2519.75 نرجعو للعلاقة ديال بروفي اللي هي بيف كي اللي هي الغوسيت توتال بيف كي ناقص كو توتال لو بري معطي في ليكزيرسيس هو 100 مضروبة في لا كونتيتي هي 50.5 ناقص الكو توتال 2519.75 دونك لو ريفوني عفوا لو بروفي هو 2530.25 بروفي رياليزي هو 2530.25 هذا كان بالنسبة لإكسرسيس الثاني
l'exercice الاخراني اللي غادي نخدمو ان شاء الله في هذا الفيديو هو على الشكل التالي. كيقول pour une entreprise Y le coût fixe 500 coût variable moyen هو QY la demande du marché IP كتساوي 400 ناقص 2Q. عطاونا بالنسبة لواحد الانتربريز Y الكو فيكس ديالها هو 500 الكو فاريابل موين هو Q et la demande du marché IP est égale à 400 ناقص 2Q. Si l'entreprise Y est en situation de monopole, trouvez le prix et la quantité qui maximisent le profit. Donc يقول لك إذا كانت هاد l'entreprise en situation de monopole وجد le prix et la quantité qui maximise le profit. باش maximise le profit en monopole خصنا نستعملوا العلاقة ديال الغوسيت مارجينال كتساوي الكو مارجينال. أول حاجة خصنا نعرفوا الكو توتال. الكو توتال عندنا الكو فاريابل موين كتساوي الكو فاريابل على كو. هذه بالنسبة للكو فاريابل. الكو فاريابل هو Q مضروبة في الكو فاريابل موين. كو فاريابل كتساوي لي Q مضروبة في الكو فاريابل موين هي اللي معطية في التمرين هي Q. الكو فاريابل قلنا هو Q مضروبة في الكو فاريابل موين. كنخلي Q وكو فاريابل موين كنعوضها بالقيمة ديالها معطية في التمرين Q بوحديتها دونك Q مضروبة في Q اللي هي كو فاريابل كتساوي Q مربع. الوغ الكو توتال ما هو إلا كو فاريابل زائد الكو فيكس. الكو فاريابل أنا خرجتو هو Q مربع زائد الكو فيكس اللي هو 500. دونك خرجنا الكو توتال. دابا خصنا نعملو الكو مارجينال. الكو مارجينال هو اشتقاق من الكو توتال. إلا عملنا اشتقاق من الكو توتال كيو مربع تعطيني 2Q و 500 0. دونك كو مارجينال est égal 2Q. الغوسيت توتال هي بي مضروبة في كيو. بي كنجبروها بلا فونكسيون دو لا دوموند انفيرس اللي هي أصلا معطيانا في التمرين هي 400 ناقص 2Q. 400 ناقص 2Q مضروبة في Q. لو بري عوضتو بالقيمة ديالو اللي هي 400 ناقص 2Q و Q خليتها في بلاصتها كلشي مضروب في Q. غنشرو غتعطيني غوسيت توتال كتساوي 400Q ناقص 2Q مربع. قلنا في المونوبول خاصنا الغوسيت مارجينال تكون كتساوي الكو مارجينال اليكيليبر. دونك عرفنا الكو مارجينال. دابا خاصنا نحددو الغوسيت مارجينال. الغوسيت مارجينال ما هي الا اشتقاق من الغوسيت توتال. 400 كيو الى عملت لا بري غتعطيني 400 ناقص 2 مربع الى عملت لا اشتقاق غتعطيني ناقص 2 مضروبة في 2 اللي هي ناقص 4 مضروبة في كيو. الغوسيت مارجينال هي 400 ناقص 4 كيو. ليكيليبر دو مونوبول كيف ما قلتلكم هي كو مارجينال كتساوي الغوسيت مارجينال. الكو مارجينال هي 2 كيو كتساوي الغوسيت مارجينال اللي هي 400 ناقص 4 كيو. 400 ناقص 4 كيو. دونك 2 كيو ديك ناقص 4 كيو نديها اتجاه اخر ترجع لي زائد 4 كيو كتساوي 400. 6 كيو كتساوي 400. دونك إلا بغينا نعرفو كيو ما هي إلا 400 مقسومة على 6 اللي هي 200 على 3 كتعطيني 66.67. دابا كنا حددنا لا كونتيتي اللي هي 66.67. دونك ندوزو باش نحددو لو بري. لو بري ديجا عندنا العلاقه ديالو في التمرين اللي هي 400 ناقص 2 كيو. نومبلاسيو كيو بالقيمه ديالها اللي هي
66.67 أولا نستعملو الكسر 200 على 3 غتعطيني 400 ناقي جوج مضروبة في 200 على 3. دونك لو بري على ليكيليبر هو 266.67. كنكونو خرجنا 3 زيكزارسيس في هاد الفيديو كمراجعة لشابيتر بروميير اي دوزيام ديال ميكرو ايكونومي اس 2. كنتمنى يكون الفيديو واضح ومفهوم. كنتمنى لكم التوفيق ونسألكم الدعاء.